لله، أنت كيفك؟ أم عمر. والله الحمد لله. تفضلي تفضلي ناجي. إيه أنت كيفك؟ والله الحمد لله، أنت كيفك؟ والله كيف ولادك؟ هلا قيمينا من كل شيء، احكي لي عن كنتك الجديدة، كيف معك؟ والله منيحة معي، والله بتساوي البيت والمطبخ. الواه الواه مثل كنتي لك. ايه شوفك صفنتي ام عمر. لا ما صفنت ابدا. ايه وانت احكي لي عن كنتك كيفها، ان شاء الله منيحة معك؟ والله ما في احلى من هالكنة، الله يرضى عليها، والله مثل ما قلتي هيك فالحة يعني وهيك شيء. ايه والله يعني. الله يرضى عليهم الكناين. ايه والله. ايه وين ما بدنا نشوفها يعني؟ طيب طيب احنا نديرك يا سعاد. سعاد تقبريني وينك؟ ايه ايه خالتي عنا، اهلا وسهلا. اهلين حبيبتي. ما شاء الله ما شاء الله. اهلا وسهلا، نورتي البيت. نور البيت بوجودك حبيبتي. والله هلا هلا كنا قاعدين عم نحكي عليك، ايه انا ومرت عمي بالمنيح، والله ما عم نذكرك الا بالمنيح. تسلمي لي حبيبتي انت ومرت عمي. قومي زكاتك ساوي لنا فنجانين قهوة. تكرم من عيونك تنتين، بدك شي تاني؟ لا من راسي. يلا بقى تروحي قتل شو السلبي. ايه حبيبتي ليش ما بتيجي لعنا؟ والله يعني هيك بتشوفي شغل اشغال البيت، والله ما عم نقعد كل يوم عرس عرس. ايه والله حبيبتي، يلا خليني اروح. لك ليش قايمة؟ لا ما تقومي ما تقومي ما تقومي خلص. طب انا حلفت انك خلص خلص خلص. طب خلص هلا خلص. يا الله خالتي سويت القهوة. خلص حبيبتي يعني بشرب. خالتي خليكي. ما بدي. روحي الله لا يردك. اي طال شفت اللعي. وليه؟ ما كنتي هلا قاعدة عم تحكي معها بالمنيح؟ ايه والله، انت شلون صاحبتيها؟ طال عمري شفت اللعي. لعل عيونك، مو هلا كنت عم تحكي عليها بالمنيح؟ حبيتها ما حبيتها. قومي قومي بلا قرف اشرب القهوة. تفضلي مرت عمو. هي صحيح ولا محورقة؟ قومي شيلي الغسيلات، في غسيلات بالغسالة. والله مو قدرانة، ابن عمي اعطاني كم مصاري بدي انزل اجيب له اغراض. ابن عمك ليه ضل رجال من 20 سنة؟ ليه عم تضحكي وليه محورقة؟ قلك ليه ما ضل رجال؟ ليش؟ لانه انتو اخذتوا مطرحهم. هي تتحورق ان شاء الله. شو هالترباية العاطلة هي؟ جيل عاطل. ليه مرت عمو مو انتو اللي ربيتونا؟ يبعتلك قتلك ان شاء الله بين الكناين. بالفعل مثل ما بيقول المثل، الكنة بتضل كنة. ليه مرت عمو انت ما كنتي كنة؟ وليه تروحي قتل؟ والله لقله لابن عمك يقوم يشحطك لعند لعند بيت اهلك. قومي انقلعي. هيك الحارة ان شاء الله هيك قاعدين عم ترقصوا تاركين شغل البيت. والله انا ضبيت امبارح كلياته وهي كانت نايمة. وليه؟ مو انت كنتي نايمة بغرفتك وانا ضبيت كل البيت؟ ضبيت البيت. يا كلاب يا محارقين، اضربوا من هيك كناين. روحي لك إلك عنا يا من هيك كناين. روحي لهلا واقفة. كانت نهاية فيديونا اليوم، بتمنى تكونوا استمتعتوا وانبسطتوا معنا. يعني عن جد هيك صاير هالايام، الحماية هيك والكنة هيك. ولا تنسوا تعملونا لايكات، مو كرمال شي، كرمال اكلات اللي قتلتهم. شوف شو عملت لي. لا تنسوا تعملونا like، نحبكم.